اهلا فيكم من جديد، ورجعت لكم بفيديو لاستعراض منتج جديد. اليوم رح نشوف كومبو 3 in 1، يعني كيبورد وماوس وماوس باد من شركة جيمدياس. نوع المنتج هيرمس P1P. طبعا الكيبورد الميكانيكال RGB والماوس ايضا جيمنج و RGB. خلينا نشوف فتح الصندوق وبعدها بحكي لكم عن التفاصيل. اولا بحب اقول انه اول مره بجرب منتج لشركه جيمدياس، والفيديو اللي عم تشوفوه بحكيكم فيه عن نتيجه تجربتي للكيبورد والماوس، حتى اللي بيناسبه يشتريه بدون تردد. اكثر شيء بيميز هالكومبو هو الشكل. شكل الكيبورد الميكانيكال كتير ممتاز، وخاصة الإضاءة اللي فيه فعلا بحل المكتب. وعلى فكرة هاي أول مرة بجرب كيبورد ميكانيكال، مريح في الاستخدام على الرغم من ارتفاع المفاتيح، لكن عند الضغط عليها راح تحسوا بمرونتها، وخاصة اللي بيلعب جيمز كتير ولساعات طويلة. متوفر عدة خصائص للإضاءة في الكيبورد راح تشوفوها من خلال الفيديو. موجود مفاتيح الحاسبة اللي أغلب المستخدمين بفضلوها لإفادتها في الشغل. في مسندين خلف الكيبورد لرفعه، بس ما بظن فكرة منيحة بسبب إنه الكيبورد أساسا عالي، لكن اللي بفضلها هي موجودة. وزن الكيبورد لوحده 895 جرام، يعني تقيل شوي. راح يكون شغلة كويسة لأني راح تعطيه ثبات جيد في محله. العمر الافتراضي لضغط المفاتيح هي 50 مليون ضغطة لكل مفتاح. الأبعاد تبعت الكيبورد هي 440 على 140 على 45 ملم. ذاكرة تخزين الإضاءة هي 32 كيلو بايت، وبيتضمن 16.8 مليون لون وخمس مستويات لقوة الإضاءة. بيتوصل بمنفذ USB، والمفاتيح الأحرف اللي فيها ما بتنمحي مثل ما هن قايلين. للأسف ما بيتضمن الكيبورد أحرف عربي، وعلى فكرة كيبوردات الميكانيكال صعب إنه نلاقي مفاتيح عربي وإنجليزي بنفس الوقت، لأني راح يروح جمال الإضاءة. بس بإمكان إضافة استيكرات أحرف عربية، لكن راح تروح حلاوة الإضاءة. مميزات الكيبورد أيضا يقفل كل المفاتيح عن الاستجابة للضغط عن طريق ال FN بلس F11. وميزة تانية فينا نقفل فقط مفتاح الستارت أو ابدأ عن طريق مفتاح ال FN بلس جيمز. لكن كان عندي تعقيب صغير على مفتاح الستارت، كنت بفضل انه يكون على الجهة اليسرى للزوم استخدامه في بعض اختصارات ويندوز، وخاصة انه فينا نقفله بكل سهولة عند اللاب. متوفر اختصارات في الكيبورد من F2 حتى ال F11، وكل شيء موضح برسمة صغيرة. واهم مفتاح اختصار هو ال F4 اللي ببدل ازرار ال WASD لحتى تكون بدل الاسهم. ما بعرف افادتها بشكل كبير، لكن موجودة. عدد مفاتيح الكيبورد هن 104 مفتاح. هذا كان كل شيء بالنسبة للكيبورد. أما بالنسبة للماوس، الماوس شكلها ما بيقل عن الكيبورد كحلاوة أبدا، لكن ملاحظة أن الماوس ال RGB اللي فيها ثابت، غير ممكن التحكم فيه. بالنسبة لي ما بيهمني هذا الأمر، لكن كشكل هو المهم، وشكلها جدا ممتاز. أبعادها 125 على 67 على 40 ملم، وزنها 110 جرام، خفيفة نسبيا. وطبعا هذا أفضل، لأن كل ما كانت الماوس خفيفة كل ما كانت أفضل
للجيمز. تحتوي الماوس على 6 مفاتيح، 3 اعتياديات هن المفتاح الايمن والايسر ومفتاح السكرول او الدولاب ومفتاح الدي بي اي، وفي مفتاحين على الجهة اليسرى يمكن يفيدوا في الجيمز. طول كابل الماوس 1.3 متر، وللاسف ما في طبقة حماية مثل الكيبورد. بفضل لو موجودة حتى يعطي احساس بالمتانة، وعلى انه الماوس سعرها غالي شوي. بتدعم 4 سرعات اللي هن 1200 و1600 و2000 و3200 دي بي اي. بالنسبة لي اعتمدت على 1600 دي بي اي كسرعة جيدة للالعاب وسطح المكتب. اما الماوس باد او ميت شكلها جيد وموجود عليها لوجو الشركة على الجهة اليمنى. ابعادها 240 على 180 على 3 ملم، بتكفي كمساحة للتحكم في الماوس. بالنسبة لأصوات الكتابة على الكيبورد، الصوت يعتبر عادي على كيبورد ميكانيكال بكل الأحوال، غير مزعج أبدا. أما الماوس، أصوات المفاتيح هي شبه معدومة، وهي مميزة بتتسجل إلها، وخاصة دولاب الماوس مريح في التحكم، ما له صوت أبدا. ومميزات الكيبورد الميكانيكال بشكل عام هي إمكانية فك المفاتيح بسهولة. أكثر شيء ممكن يفيد في فك المفاتيح هو التنظيف، لأنه غير ممكن تبديل خصائص المفاتيح لعدم وجود برنامج جهاز الأمر. الآن راح أترككم مع ميزة ال RGB الموجودة في الميكانيكال كيبورد والأشكال الموجودة فيه، أكيد راح تعجبكم. شفتوا الأشكال العديدة اللي موجودة بإضاءة الكيبورد؟ بظن راح تكون كافية جدا لأي مستخدم. بنصح فيه لكل حدا رايد يجرب الميكانيكال كيبورد، لأني فعلا راح يكون في فرق واضح بين الميكانيكال والعادي كاستخدام ورياحة وشكل حتى. وبحب أنوه إن الميكانيكال كيبورد يمكن الضغط على عدة مفاتيح بنفس اللحظة، وبيستجيب لكل الضغطات وبوقت واحد وبدون أي مشكلة. بالنسبة لتقييمي لهذا الكيبورد هو 9 من 10، متوفر بسعر $49. يعتبر ممتاز بالنسبة للمستخدم، وخاصة إنك عم تشتري 3 أشياء بسعر واحد. وهذا كان كل شيء لليوم. بتمنى الخير للجميع، ولا تنسوني من دعمكم المستمر بالاشتراك في القناة والاعجاب بالفيديوهات، ولأي استفسار فيكم تكتبوا لي في التعليقات تحت، وراح اترككم مع تجربتي للعب على الكيبورد والماوس. وسلام.
click